اقعد عاد بالحي. ما اقعد الا اعرف ليش طردتوني من ال clan وهسه تقول لي. ها شبيك ما تحكي؟ المهم بعد لا تدزي دعوة، bye. اوقف، بس قل لي منو طردك، وهسه انا راح اروح بيدي اشحته. قل لي منو. شحته ما شحته بعد ما ارجع لل clan. الزم خلي طلقه براسي اذا ما طردته. قل لي منو، وغصبا عليهم راح ترجع انت، غصبا عليهم. ما ارجع، اطلب تنين الحرب القاهم دازين لي 5 دبانات. اكو ناس مستهترة بال clan. من تطردهم ذاك الوقت ارجع. عبد الحي. بلا عبد الحي بلا بطيخ.